السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الأحباب الغاليين في كل مكان. عند حاتم موبيل عين زال مع صديقنا كيري دائما حاضر. أهلا. جيناكم في هذا الفيديو نقدم لكم شوية هواتف دخلوا لنهار اليوم. عندنا نبداو من تليفون رخيص خلاص، سمارت فون. ها هو ايتال A16 بلس، ايتال A16 بلس، تليفون خفيف ظريف 1150 ألف. هاو ليكم، سلعة خفيفة ورقيقة ومليحة وباهية. 1 جيجا لا رام، 8 جيجا لا ميموار، اندرويد 8.1، جو إديشن خفيف. هاو ليكم سلعة فنظيف في الخفيف. البطارية تاعو 2050، فيه الويفي 3G، 1150 ألف فقط. أرخص سمارت فون عندنا. هاو ليكم A16 بلس قلنا صحة. عندنا ريدمي 9A 2 جيجا 32، البطارية 5000. 2 جيجا 32 البطارية 5000. هاو ليكم 232 باطري راهي 5000 معروف. 2,150 ألف. التوصيل راه متوفر عندنا عند حاتم موبيل ل 48 ولاية. اللي مهتم بالتوصيل يخلي تعليق وحنا نتصلوا به، نوصلوا لكم التليفون لباب المنزل بإذن الله. ما عليكم غير تخليو لنا تعليق ان شاء الله وحنا رانا نتصلوا بكم، والله اتصلوا بنا في الخاص والله برقم الصفحه، رقم هاتف الصفحه 0795 85 11 34 صحه. عندنا بوكو اكس 3، بوكو استغفر الله بوكو سي 3، هذا راهو فيه لا رام 4، لا ميموار 64، البطاريه تاعو 5000 والسومه تاعو ما شاء الله. وراهو بوكو سي 3. هاو ليكم بوكو سي 3، هاهو 3 كاميرات باهيين. بوكو سي 3 2,590 ألف هكذا، 2,590 2,590 464 بطارية 5000. تليفون باهي وسومة باهية من بوكو. بوكو هذه اللي ما يعرفهاش راهي شركة تابعة شركة تشاومي، شركة تشاومي الصينية اللي تصنع الريدمي. عندها شركة بوكو، عندها شركة ريدمي، زوج شركات منفصلين على بعضهم، كل وحدة تخدم تليفونات. قلنا بوكو سي 3 هذا 464 بطارية 5000، 2,520 صحة. عندنا هواوي إكس 6 اس 332 بطارية 3000، تليفون زاهي وباهي، ألوان مليحة، فيه هذا اللون الله يبارك ما شاء الله. هاو ليكم لون رائع. هاو ليكم تليفون باهي 332 قلنا، البطارية 3020، 2,850 ألف، 2,850 ألف. هذا إكس 6 اس. عندنا سامسونج M21 464 البطارية 6000، أباري فوتو 48 ميجا بكسل، سوبر أموليد. فيه النسخة الهندية ب 3,800 وشوي، وفيه النسخة الفيتنامية 3,600 وشوي. قلنا التوصيل راه متوفر في 48 ولاية. عندنا هذا السلعة الجديدة خلينا منها. عندنا ريدمي 9 جلوبال، ريدمي 9 جلوبال 464 بطارية 5000، جلوبال صنع الصين. كاينه واحد الملاحظه لاحظناها نهار اليوم، راهم كاين دخلوا تليفونات يشبوا لهذا الهاتف بومبالاج مخدوم كيما هذا، تلقاو فيه لابواط تاعو مكتوبه سي او، وهو ماهوش سي او، هو صنع الصين بصح ماهوش جلوبال. حذري الاخوه الكرام، راهو الدور في السوق كاينه واحد لاكاليتي الدور في السوق تشبه لهذه وهي ماهيش جلوبال. هذه جلوبال مضمونة في محلات حاتم موبيل 2,780 ألف فقط، 2,780 ألف. السومة ما شاء الله 464 البطارية 5000. قلنا راهم خدموا علبة كيما هذه، داروا محاكاة للعلبة هذه. الهاتف صنع الصين ولكنه ماهوش نسخة عالمية، تلقاوه راهو يدور في السوق هنا في الجزائر. المهم حذاري الإخوة، راهو تفيقوا به، تقدروا تفيقوا به، سهلة. هاي نعطيكم واحد الطريقه هكذا سريعه باش تفيقوا به. الشاحن تاعو كيكون جلوبال لازم تلقاوه هكذا، بريزا كي تاعنا ما يحتاج ادابتاتور. ولا لقيتو فيه بريزا تاع 3 بين ولا تاع 2 بين رقاق، معناتها ماهوش جلوبال. جينيرالمون تاع صنع الصين اللي ماهوش جلوبال تلقاو فيه 2 بين رقاق. هذا بالنسبه للريدمي 9 فقط. ريدمي 9 رانا لاحظناه اليوم دخل فيرسيون ماهيش جلوبال. والناس اللي تعرف تفرق لي بواط
يقدروا يقارنوه مع هذه لابواط. شوفوا مليح لي كولور، تولوا مليح لا كولور في لابواط. لابواط الاخرى تلقاوها ميمبريمي، تلقاو لي كولور تاعها شويه ديغرادي، ماهمش كيف كيف. اللي عنده عينين ملاح راه يقدر يميز هذو لي كولور تاع لابواط، باينين يعني الكاليتي تاعهم تاع لامبريسيون عيانه، باينين باللي مخدومين ومترافيكين باش يبيعوا لكم تليفون على اساس راهو جلوبال. هو موش جلوبال. حنا بربي ان شاء الله سلعتنا مضمونه 100%. اللي تخصكم رانا هنا. اوبو 11 كا من اوبو الجزائر، 2,490,000 ضمان عام، 232 البطاريه 4230 ضمان عام كامل. التوصيل متوفر في 48 ولايه. اوبو 31 464 البطاريه 4230، فيه اللون الازرق الاخضر وفيه اللون الاسود، فيه 464 وفيه 428. النسخه تاع 428 راهي دير 3,590,000 والنسخه تاع 464 دير 3,290,000. هذه هي الاسعار الرسميه لاوبو الجزائر. كما قلنا لكم في الفيديوهات السابقه، الهاتف يجي مغلف في السيلوفان. اذا لقيتو التليفون مفتوح تلقاو فيه زوج قسيمات، قسيمه خضراء قسيمه البائع وقسيمه بيضاء قسيمه المشتري. لازم يتعمروا عزيزي الزبون قدام عينيك، تشوف اسمك واللقب تاعك يتعمروا في القسيمتين، القسيمه الاولى والقسيمه الثانيه، ويحط عليهم الطابع البائع. هذه صح. نزيدو مع اوبو دائما اروح هنا عمي كيري. اوبو A93 راه متوفر ثاني، 8 جيجا 128 بطاريه 4000. تليفون رائع، ديزاين ما شاء الله كيما الايفون 11 برو 11 برو ماكس نورمالمون. 8 128 قلنا. السوبر فوك لاباري فوتو تاعو 48 ميجا بكسل، متوفر في اللون الاسود واللون الازرق، غني عن التعريف، راهو حقق مبيعات رائعه. A93 ضمان 12 شهر، 4,990,000 توصيل 48 ولايه، راهو متوفر عند حاتم موبيل. قلنا اللي حب يستفيد من خدمه توصيل باب المنزل ما عليه غير يتصل بالرقم اللي تلقاوه في الفيديو اسفل الفيديو صح. عندنا اوبو A15 هذا 332 البطاريه تاعو نورمالمون 4230. هيه اوبو A15 الانيق هذا هاب ليكم جلوبال سي او. اوبو A15 اوبو A15 تصميم رائع زاهي وباهي، 2,850,000 2,850,000. اوبو A15 332 البطاريه 4200. شوف الديزاين الله يبارك ما شاء الله، ديزاين ولا اروع، ديزاين ما شاء الله صح. عندنا ريدمي نوت 9 اس 628 البطاريه تاعو نورمالمون 5000 وحاجه 5020 ايوا. جلوبال ثاني، جلوبال هاوليكم سي او صنع الصين، جلوبال صنع الصين سي او اصلي بالضمان. هاوليكم نوت 9 اس هاوليكم 628. اللي سقسيو عليها راني نحط اليد تاعي هنا، راني على جال الارقام التسلسليه تاع الهاتف لانه ارقام خاصه ما نقدروش نافيشيوهم. 4,250,000 628 التوصيل قلنا راه متوفر في 48 ولايه. نوت 9 اس ريدمي نوت 8 برو 4,250,000 628 جلوبال ثاني هو الاخر 628. البطاريه تاعو فيه بدا فيه 4500 ايوا. نوت 8 برو هاوليكم راهو متوفر نوت 8 برو 4500 قلنا البطاريه 4,250,000 التوصيل 48 ولايه راهو متوفر صح. ريدمي نفتي بطاريه 6000 الاخوه الكرام 464 البطاريه تاعو 6000. فيرسيون جلوبال توجور، فيرسيون جلوبال توجور هاو 464 ريدمي 9 تي هاوليكم ريدمي 9 تي سلعه ما شاء الله 3,190,000 السومه ثاني ما عندك ما تقول. بطاريه 6000 464 البطاريه تاعو 6000 صح. ريدمي 9 قدمناه صح. هوت 9 بلاي من انفينيكس، هوت 9 بلاي من انفينيكس هاوليكم 464 البطاريه ثاني 6000 2,750,000 464 البطاريه 6000 انفينيكس هوت 9 بلاي. لاباري فوتو نورمالمون فيه 13 ميجا ويت
13 ميجا بكسل و 8 ميجا بكسل سيلفي. هذا انفينيكس هوت 9 بلاي. صحة. سامسونج A21 اس 464 البطارية 5000، الوان زاهية وباهية، الوان استوائية. هذا صنع الفيتنام. قداش السومة؟ 3 ملايين 490. فيتنام هاوليكم 3 ملايين و 490 ألف. قلنا A21 اس 464 البطارية 5000، ليكرون تاعو سوبر اموليد الى اخره من المزايا. اباري فوتو 48 ميجا بكسل، صورة ما شاء الله، كاليتي ديماج روعة. صح، كاليتي دافيشاج سوبر اموليد ثاني قلنا روعة. نعقبوا السلعة الخفيفة والظريفة. قلنا تكنو بوب كات 232 البطارية 5000، تليفون ب 18150 ألف. 1790. السعر القديم تاعو 18 ونص، والسعر الجديد قداه 1790. 1790 ألف فقط. بوب كات 232 البطارية 5000 من تكنو. هاوليكم تليفون ما شاء الله ب 1790 ألف فقط. وعندنا ثاني هذا سبارك 5 اير. هاوليكم تليفون الله يبارك ضخم 232 البطارية 5000. سبارك 5 اير هاوليكم من تكنو، تليفون كبير، ليكرون تاعو فيه 6 نورمالمون 6.6 والله 6.6 بوس. المهم تليفون كبير بزاف ما شاء الله ضخم، بطارية ضخمة ثاني 5000. ما عندكم ما تقولوا فيه 232 2 ملايين و90 ألف فقط. صح. زيد M11 سامسونج M11 هاوليكم 332 البطارية 5000. 332 البطارية 5000. هذا تليفون اللي صنع الصين، صنع الصين هاوليكم 332 البطارية 5000. سامسونج M11 صنع الصين قلنا 232 بطارية استغفر الله 332 البطارية 5000، 2 ملايين و 780 ألف فقط. 2 ملايين و 780 ألف فقط. M11 هاوليكم هذا عوض الهاتف M20 و M30 جا في بلاصتهم ما شاء الله، سوليد وناجح والناس كل كسباته خير ربي ما شاء الله. ريدمي 9 قلنا ها هو راهو متوفر، قلنا فيه الالوان الاخضر والفيولي هذا. وعندنا فيه ثاني الجري، هذا فيه الجري سوري، جري سوري هذا شويه ديغرادي. هذا فيما يخص ريدمي 9. عندنا ثاني ايريس في 10 هذا ثاني راهو متوفر، تليفون خفيف ظريف ها هو زاهي وباهي. استغفر الله فيه رام 1 جيجا، الميموار فيه 16 جيجا، الضمان فيه 12 شهر. نهاوليكم اللي حاب يتقلش بتليفون في جواه 1600 ها هو صنع محلي فيه ضمان قلنا 12 شهر. ها تقولوا ريدمي نوت 9 اس. ها لاباري فوتو فيه 3 وليكرون تاعو الله يبارك نوتش 6.1 اتش دي 1 جيجا 16. تليفون خفيف ظريف، البطارية تاعو ثاني كبيرة ما شاء الله 3200 يحكم لا شارج. سلعة خفيفة وظريفة في نواحي 1620 ألف فقط. قلنا الضمان 12 شهر، وتجي معاه البوشيت تاعو ويجي معاه لانكاسابل هدية. هذا قلنا فيما يخص المنتوج المحلي. المنتوج المحلي A12 عندنا هذا قلنا إيريس في 10. أوبو A12 332 بطارية 4230 غني عن التعريف، تليفون رائع ما شاء الله، ضمان 12 شهر، فيه اللون الأسود واللون الأزرق. قلنا ضمان 12 شهرا. أوبو A12 332 من أوبو الجزائر. هذا راه عوض ال A5s وخير منه في البروسيسور تاعو، سريع عليه، مليح مليح في لي جو، مليح لكلش. 332 قلنا A12 أوبو 2 ملايين و 990 ألف. هذا هو نورمالمون، هذا هو خلصنا. هذا هو جديدنا لنهار اليوم، هذا هو جديد كيري لنهار اليوم. واش نقول لكم الحباب الغاليين، سامحونا طولنا عليكم لانه كانت عندنا شويه ظروف قاهره.